بقول لك ايه بدل ما احنا قاعدين كده ما تيجي نقرا للعيال فوق يا عم. عيال مين يا اسطى؟ انا ما اعرفش حد يا عم تعالى بس انا اعرفك عليهم تمام ونقعد معاهم قعده حلوه كده ونشوف الدنيا. ماشي يلا. يلا بس تعالى بس انا اعرفك عليهم. بس ايه يا عم حكايه الفيديو بتاع الممثلين ده؟ مش عارف والله. انت عارف ان الشعب المصري صياد جدا. صيغه ايه يا عم؟ يعني ده هو بتاع الممثله بتاع منى فاروق. بس انت عارف ان هم ساعات المخرج. ممكن يكذبوا، يعني يكونوا كدابين عشان يكذبوا ايه يا عم؟ ده انا مصر. شفت الفيديو بجد والله. هم عملوا كده عشان يمثلوا معاه تاني. بجد والله. والله مش عارف بصراحة. هو اي حته هنا كده ما بتتسكتش عليها، بيوزعوا بقى فاهم، ويسوقوا سمعه مصر والممثلين بتوعها. ما هم الممثلين هم اللي كده بقى، نعمل لهم إن ايه؟ جيت عايزين للحق- فلوس. كمونة فاروق البصل اتبسط جدا. اكيد لازم تتبسط. لازم تتمتع. ايه يا جدعان قاعدين بتعملوا ايه هنا؟ ايه بنعمل ايه يا عم؟ مش عارف. مهم يعني المهم ده محمد حماده يا جدعان. عامل ايه يابا؟ انت منين ده يابا؟ من هنا منين؟ من المرج من هنا برضه. المهم بس شفت فيديوهات جديده ده معايا فيديوهات جديده موت. كنا لسه بنتكلم في الموضوع ده دلوقتي انا معايا اصلا. فيديوهات جديده موت. فين؟ احنا كنا بنتكلم في ايه؟ فين؟ جديد يعني. ايوه ده جديد جدا يلا. احلف. انا كنت قصدي على التاني يلا، اللي انا ما شفتوش انا اصلا. ما شفتش ده. انت ما شفتوش خالص ده. آه. لا ده جديد انا لسه واخده من عيل صاحبي برضه لسه. ده فيديو انتشر يلا. انتشر بطريقه يلا بنت جزمه يلا. والله اتفرجت عليه يا اسطى؟ ماشي سيبك منه. انت جبته منين ده يا اسطى؟ جايبه من واحد صاحبي. جبته ما عم انا باي حاجه بجيبها. منى فاروق يا عم. وشيماء الحاج برضو. الحاج الحاج يلا دي كانت عامله الكليب بتاع ايوه بتاع عنده ظروف. عندها ظروف لسه لغايه دلوقتي عندها. بجد والله كانت عامله من اقسم بالله. يا اسطى انت جايبني يا اسطى أيوة، تتفرج. أيوة. انت جايبني يا اسطى تتفرج يا اسطى على الفيديوهات يا اسطى. ما انت عاوز ايه يا اسطى؟ احنا قاعدين يا اسطى انا ما اعرفش كده يا اسطى، انا نازل انا. خلاص ماشي روح يا اسطى. بس جامده قوي. انت بتعمل ايه يا اسطى؟ حبيبتي ايه ده يا عم؟ والله على فكره دي فضيحه جامده، دي كده مش هتظهر على الشاشه. ايوه يا عم المفروض فضيحة. والله يا جدعان دي المفروض فضيحه يعني فضيحه. ولا منى فاروق هي نزلت اصلا. ولا شيماء الحاج ولا اي حد ولا يوسف كمان. يلا اصلا المفروض ما يقعدوش في مصر. خلاص يا عم خلاص الناس كلها عارفه. لسه قاعدين بتتفرجوا على الفيديو. ده ايه يا عم؟ تمام. في ايه يا اسطى؟ انا بقى معايا الفيديوهات كلها جديده. فيديوهات؟ ايه اللي انتوا بتعملوه ده يا جدعان؟ فين ده؟ سواحنا؟ انتوا بتجروا ورا الفيديوهات الهلس والله يا جدعان. يعني انت كل ده ما فيهوش حاجه؟ ما فيهوش حاجه. بجد والله. وريني كده يا صاحبي. خد بسرعه خد اقول لك. انا مش هينفع يا جدعان. على ايدك على ايدك ايدك انا هتعورك.